تلعب مورتال كومبات. يا شوف اللعبة وين كانت والحين شوف وين. صراحة وايد اتطوروا. ايه نازل من فترة تراها. اللعبة بصراحة حلوة وبدعوا فيها هالمرة. الله يرحم ايام الجزء الاول. ايه كانت من اوائل الالعاب اللي استخدمت رسومات رقمية، وفوق هذا هي كانت السبب في ظهور تصنيف العمري في الالعاب. هي كانت دموية وسوداوية وايد. فعلا نسخة سوبر نتندو كانت حلوة. وبعدين وياك عارف انك تحاول تنغز. ما دامت فهمت النغزة خسر المقارنة، شو رايك؟ لا ما بسويه، مو بنتفيج. ليش؟ ما فيني اهزك نفس كل مرة. لحظة المرة اللي طافت اللي غلبتك. اذا كذي براويك اليوم شو بسوي فيك. يو اس فور ات. شو فورتنايت؟ ايش دخل فورتنايت؟ يلا خلينا نسوي مقارنة. يلا اوكي جاهز؟ ايه جاهز، وعلى قولتك حان وقت الجدية. الله يرحم كان يتنازع على الكوس المصبوغ مالي. انت هذا كيف سويته؟ طلبت عصير كوكتيل وصبيت عليه وحطيت علامة السحلية؟ هذا سحلية يا ويه الطيطار. تنين هيبة. شو عرفك انت؟ يلا خلنا نبدأ. تعال لحظة، المفروض ما نتضارب، المفروض نسوي مقارنة. هي صح، خلينا نوقف. مورتال كومبات من أعرق سلاسل ألعاب القتال وأشدها عنفا دموية على الإطلاق، وهي نزلت في سنة 1992 على أجهزة الأركيد. وهاللعبة كانت رد قوي على سلسلة ستريت فايتر، وكانت منافس شرس بصراحة. هي غطت على ستريت فايتر لفترة من الوقت بالغرب. السبب طبعا هو دمويتها، وهالشيء خلاها مميزة عن باقي ألعاب القتال، بالإضافة إلى أنها استخدمت رسومات رقمية، واللي كانت شيء جديد على البعض، رغم انها مش اول لعبة استخدمت هالتقنية. اول لعبة كانت هي بيت فايتر، بس هذه خارج موضوعنا. مورتال كومبات انتشرت بشكل واسع وقدمت شخصيات رهيبة وقوية. السلسلة ما زالت مستمرة إلين يومنا هذا، وما زالت من عمالقة ألعاب القتال. هي حتى تستخدم محرك قتال مختلف عن الألعاب الأخرى وبأسلوب مميز. طبعاً هذا غير الحركات النهائية اللي تسويها على الخصم في نهاية الجولة الأخيرة. حتى السلسلة كانت غنية جدا بالأسرار. عموما نحن بنقارن بين نسخة الجينيسيس ونسخة السوبر نينتندو، وبنشوف أي من النسختين أفضل من الثانية. Round 1 Fight. البرزنتيشن حلو في نسخة السوبر نينتندو. شوفوا يوم جورو يضرب شعار شركة أكلايم، وحتى تقديم شخصيات طالع بشكل جميل وبانيميشن حلو. حتى نسخة الجينيسيس نفس الشيء. شو بلا صوتك؟ ترى سكوربيون شي. اتكلم عدل لا حط ثلج في حلجك. زين انت حدك ايس كريم مال بنص. شو قلت؟ قلت عبد الكريم مال نصر.
عبد الكريم النصر؟ منو هذا؟ شو الاسم اصلا؟ واحد من الربع، انت ما تعرفه. نسخة الجينيسيس فيها صور منقوشة على الحجر بشكل جميل وبشكل مميز. بس انا بعد عندي اشياء زيادة. شوف هالمرحلة، تشان سونغ يصفق في نهاية المباراة. بنسخة الجينيسيس هو بس يتم ساكت وتقول تمثال او تحسه يالس ملان. شكله هو يفضل نسخة السوبر نتندو. حتى بالنهاية بتغلبه تشوف مقطع الارواح اللي تطلع منه، والبرزنتيشن فيه حيوية وحركة. بالتالي نسخة السوبر نتندو هي الافضل في البرزنتيشن. Nintendo wins. Round 2. Fight. الجرافيكس متشابهين بين النسختين. الاثنين يستخدمون نفس الرسوم الرقمية وبنفس الانيميشن والحركة. الظاهر اتصالي بيكون اسهل هني. شوف عدل، الرسم في نسخة سوبر نتندو واضح اكثر وحتى مجسمات اكبر، نفس نسخة الاركيد. تراها ما تفرق وايد. لا تفرق، الحين تعرف. شوف كيف سب زيرو يوقف بنسخة سوبر نتندو، وشوف كيف يوقف بنسخة الجينيسيس. ما ادري ليش مخليني اقلدك. انا شلي، انا مطور هالنسخة. اوكي بغض النظر، نسخة سوبر نتندو تظل ميزة لحظة، في شيء غلط عندك. ليش في نسختك يوم الشخصيات تنضرب يطلع منها غبار؟ شو ما يتسبحون هذيل؟ انت ايش درك؟ الحين تضرب بوكس في بطن الواحد ما يزاوع؟ هذا زواع. هذيل شو ماكلين عشان يزاوعون كل هذا؟ وبعدين هذه الضربة تضرب الوجه مو بالبطن. قاعد تقصع منو؟ لا هذا خطأ تقني، بس خطأ تقني. عيل نظف الشريط مالك، نظفه. انت عايز خلينا نكمل. انت اصلا كذاب، نسختك اساسا مخففة في العنف، ما فيها دم اصلا، محطين بدال الدم غبار او عرق او ما شابه. انت شايف في حياتك مورتال كومبات بدون دم؟ على اساس نسختك طالعة منها؟ حتى نسخة السيجا جينيسيس ما فيها دم. لحظة يا ايس كريم، قوم بنص بنكهة الماي. شوف شو بسوي الحين. شوف الجيم بلاي. شو سويت انت؟ شو هذا؟ انت تغش؟ تستخدم جيم شارك؟ جيم شارك في عينك، بذاك العصر جيم جيني موجود. وعموما انا ما شغلت شيء. في كود تدخله بشكل رسمي في بداية المقطع ويفعل لك الدم بشكل كامل، يعطيك تجربة نسخة الاركيد. صبر خلينا نجرب نفس الكود. لا تحاول، نسخة الجينيسيس هي اللي فيها الدم بس. لكن وجود الدم ما يخليه يرفض بالجرافيكس ككل. طالما ان النسخة فيها جرافيكس ممتاز وبانيميشن اضافي حق سب زيرو، هالشيء يحسب لها النسخة. انيميشن بالشخصيات عندك اقل بالاطارات واشكالهم تقول زومبيز. دام ان فيها الدم عكس نسختك فهذا اهم شيء. لا انا عندي اشياء اكثر. شي يعني؟ دام ان ما فيها الدم فهذه مش مورتال كومبات، هذه تيليتابيز. شكلنا ما راح نوصل اتفاق. خلينا ننتقل للصوت. اوكي. Round 3. Fight. نسخة السوبر نتندو فيها صوتيات أكثر. يوم تختار شخصيات تسمع صوت المقدم، وحتى يوم تفوز على الشخصيات. Sub-Zero wins. أنا بعد نفس الشيء. في صوتيات بعد وطالعين بشكل حلو. أنت عندك صوتيات ناقصة. شوف. Sub-Zero wins. لا تنسى الموسيقى في نسخة الجينيسيس أحسن،
اسمعوا. وهي حتى حماسية أكثر من نسخة السوبر نينتندو اللي هادية. بس في أشياء غريبة في نسختك. مرات أصوات الضربات ما تطلع، وهذا شيء غريب. ترى هالشيء ما يأثر. الساوند تراك بعد عنصر مهم لأنه يعطيك حماس. حتى الصوتيات نفس الشيء. اوكي، شكلنا هالمرة ما بنوصل لاتفاق. بعد بالمرة خلنا ننتقل للجيم بلاي. Final round. Fight! خلنا نسوي مراجعة خفيفة للعبة. فكرة حلوة. اللعبة نفس ما قلنا تستخدم رسومات رقمية جميلة، وهالشيء أبهر اللاعبين طبعا بالإضافة إلى دمويتها. وفي 4 أنواع من الضربات: اللكمة العلوية واللكمة السفلية، وفي بعد الركلة العلوية والركلة السفلية، وفي بعد ركلة قوية وركلة منخفضة. وأقوى ضربة باللعبة هي ضربة أبركت. هذه تنقص وايد من الطاقة ونافعة بشكل كبير، وبتشوف تركيز كبير عليها من قبل الطرفين. وفي بعد زر مستقل حق الصد، وهي مش نفس ستريت فايتر. الحركات الخاصة تتنفذ بالطريقة الاعتيادية نفس ستريت فايتر، بس في نفس الوقت في حركات سهلة بالضغط على مرتين قدام وزر معين. يوم تهزم الخصم في حركة الفيتاليتي، واللي هي حركة حق انهاء حياة خصمك بشكل نهائي. هدفك انك تصير بطل بطولة مورتال كومبات والتقضي على شان سونغ بالاضافة الى مساعده جورو. الجيم بلاي جدا بسيط والسهل مو بهالتعقيد. الحين خلينا نشوف اي نسخة فيهم طبقت الجيم بلاي بشكل افضل. النسختين غالبا نفس الشيء، بس نسخة السوبر نينتندو فيها سر مميز. يوم توصل مرحلة البيت فول لازم تفوت جولتين بيرفكت على خصمك، والاهم من هذا تنفيذ حركة الفتاليتي بالنهاية. بعدين بتطلع رسالة انك راح تواجه تحدي سري، بتواجه ربتاي تحت الجسر ولازم تغلبه. الطريف ان ربتاي هني يستخدم حركات سكوربيون وسب زيرو مجتمعين ويا بعض. على بالك نسختك هي الوحيدة اللي فيها هالسر؟ أنا عندي نفس السر بالضبط. ومش بس هذا، نسخة الجينيسيس فيها شفرة سرية تدخلها بجانب كود الدم، وتفتح قائمة سرية تعدل في خيارات اللعبة بالضغط على الكود التالي. تقدر تختار المراحل اللي تبيها، وتقدر تواجه ريبتايل بسرعة بأي مرحلة. وفوق هذا هو يطلع قبل المباراة ويقول لك شو لازم تسوي عشان تواجهه. اوكي، هالشفرة مو بشفرة كبيرة تذكر، بس مراحل واشياء بسيطة. هذا ما غير حقيقة نسخة سوبر نينتندو في اشياء مميزة اكثر بالجيم بلاي، نفس الجرافيكس ممتاز وبرزنتيشن، وغياب الدم ما اشوفه عيب قاتل.
لحظة، على طاري الدم، خلني أشوف كيف الفيتاليتي بنسختك. فيني فضول. ها؟ عادي، ما في شيء، عادي، ما فيها شيء. لا، سوي فيتاليتي اللي يكون فيها دم. شوف، ما فيها شيء بعد. بتسوي فيتاليتي ولا أعطيك بالكنترول على راسك؟ سوي فيتاليتي مال كينو مثلا. زين. ارتحت الحين؟ ها؟ شو سوى؟ قرصه ومات؟ وابوي أنا. شوف الفيتاليتي عندي مع الكود. راوني فيتاليتي مال جوني كيج. اوكي. Johnny Cage wins. شو العبط؟ دخل ريله في صدره، شكله شم ريحة الجوتي واختنق منها. نعم، هذا شيء غبي. انا مستغرب من نسخة سوبر نتندو اللي تستخدم جرافيكس ممتاز وبرزنتيشن حلو وحتى صوتيات ممتازة ما يكون فيها دم. مورتال كومبات احلى شيء فيها الدموية، اوكي قلنا بنمشيها، بس ليش حركات الفيتاليتي طلع بهالشكل المحرج والمخزي؟ اوكي، هذا شيء غير متوقع. أكرر الاعتراف بهالشيء، بس نسخة السيجا جينيسيس أفضل بالجيم بلاي. Sega wins. وصلنا للخاتمة. دامك اعترفت بلسانك ان الجيم بلاي افضل، فهي النسخة الافضل. النسخة صح ان فيها صوتيات ناقصة وجرافيك اضعف، لكن الساوند تراك الحلو واحتواء الدم بالاضافة الى فيتاليتي غير مقطعين تعطيك اجواء مورتال كومبات. صح، نسخة السيجا هي الافضل. مو بشرط، أنا فزت بالبرزنتيشن وباقي الأشياء تعدنا فيها، أنت بس فز في الجيم بلاي. يمكن نسخة سوبر نتندو ما تعطيك أجواء مورتال كومبات صح، لكن هالنسخة فيها صوتيات أكثر وأفضل، والجرافيكس ممتاز وحتى البرزنتيشن حيوي أكثر. دام ان الجيم بلاي ممتاز فالاشياء الباقيه ما فيها شيء يذكر. انا اشوف نسخه السوبر نتندو هي الافضل. صبر، على بالك الدنيا فوضى. شكرا ما بنوصل اتفاق، خلينا نختم. بصراحه الخيار هني كان صعب علينا. شخصيا نشوف كل نسخه تميز الثانيه بشيء. نسخه السيجا جينيسيس تتميز بالدمويه وبشفرات سريه اكثر، لكن من جهه اخرى نسخة السوبر نتندو امتازت بالجرافيكس ممتاز القريب من الاركيد، بالاضافة الى تفاصيل اكثر في حركة الشخصيات، وحتى فيها صوتيات اكثر واللي تشعرك ان هي الاخرى قريبة من الاركيد بمزايا ثانية. لكن اللي يخرب عليها اكثر شيء هو انعدام الدموية. بالتالي صعب علينا نختار النسخة الافضل. انا عارف ان في غالبية يختارون نسخة الجينيسيس بسبب الدموية، لكن لازم نكون حقانيين بهالمقارنة ونعطي نسخة المناظرة حقها. لا، انا مش راضي. لحظة. لا، انا مش راضي. رديت على هالصوت المزعج؟ شل شريطك. تقول سيراميك مطبخنا. انت شوف شريطك الاول تقول بسكوت محترق. قوم هناك، لا طلع لك اللي من هني يطلع سكين بو حبل واسحبك. يسمونه رمح او سبير، انت حتى حركاتك ما تعرف اسمها. تعال، اذا ما خليتك دياية محروقة. اذا ما جمدتك وخليتك ديام مثلج. لكنه خلاص لكنه خبونا بالتعليقات تحت اذا تبون نتكلم عن الجزء الثاني من السلسلة. انا افوز عليك. Excellent.
حتى نسخة يتذكر. مش شرط. انا فزت من مش شرط. انا فزت مشكلة هذه القناة راس على في الصعب تطلع بالبرزنتيشن اوكي.